وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال، من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا، اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين امنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت الطاغوت فقاتلوا اولياء الشيطان ان كيد الشيطان كان ضعيفا